مرحبا، هذا الادوبي اوديشن انا مسجل بيه، بس قبل لا اسجل بيه هذا هسه ريكوردينج. اولا لازم اتاكد من موضوع مهم اللي هو preferences. preferences اروح على الاوديو هاردوير يعني هي جهاز تسجيل، فاتاكد من default input انه انا مخلي الميكروفون اللي هو Sennheiser MK4 من ضمن الاوبشنز هذه. فهذا ممكن كان الخلل رقم 1. اذا مو هذا الخلل فانا هسه اضغط اوكي. هسه كملنا التسجيل، هسه بديت اسجل، وافترضنا انه انا سجلت، صار عندي هذا المسار. انطي كنترول اي، يعني كنترول اي حتى يظلل لي كل المحتوى. بعدين اروح على الفيفوريتس او الافكتس اختار نويز ريدكشن. هذا راح يقلل لي النويز اللي صايره بالضوضاء المحيطيه، فاقول له كابتشر نويز برنت، راح يختار لي اياها بهاي الطريقه. طبعا ورا ما اسوي له كابتشر ارجع على النويز ريدكشن من الافكتس واقول له نويز ريدكشن بروسيس، راح يطلع لنا هذا المسار. احنا مو شرط نفهم كل اللي بيه، يعني بالنسبه لكم هذا يقلل لي نسبه النويز. هسه 0 هاي ما بي يعني بي كومو نويز. نصعد النويز نخليه يكون مستوى مثلا 50 فما فوق 70، بين 50 و 90 يعني حتى يزيد لي. بس لاحظ انه من ناحيه نزيد قص النويز راح ياثر لي على النوع كواليتي مالت الفويس، فلهذا السبب يقال انه لازم احنا نعزل نفسنا حتى يكون الصوت ما ضايفي له مؤثرات عزل قويه حتى ما ياثر على الكواليتي. فنخليه مثلا 80 او 70، نضغط ابلاي راح ياخذ فتره. هذا طبعا صار لنا بهاي الطريقه. نقدر نزيده بعدين ورا ما نظلل هذا، يعني نقدر من الجين نزيد الجين نسويه 8، بس اهم شيء انه يكون بهذا السياق، او نسجل تسجيل قليل ونزيد الجين مالته نسوي مثلا 6. هسه المشكله صارت الموضوع اللي صار بي انه الساوند صار muffled يعني مضغوط، يعني يطلع من الخشم، لانه الكمبريشن مالت النويز كانسليشن الخلفي صار كلش قوي. فاحنا نقلل النويز حتى نزيد الكواليتي مالت الحقيقيه. فهي كيفيه تسجيل باستخدام الN1 رودن 1 او يعني عندي مثلا خاصه مالت التسجيل مالتي اللي عندي حاليا اللي هو MK4. هذا كل ما في الامر.